الكشف عن سبب رفض ديمبلي الانتقال إلى مان يونايتد. رسميا لاعب ليفربول ينتقل إلى بورتو. ميسي يبدأ رحلة الفرصة الأخيرة مع الأرجنتين. رسميا بورتو يكشف عن صفقة جديدة. أنفانتينو، كأس العالم في قطر ستكون بطولة لا مثيل لها على الإطلاق. الكشف عن سبب رفض ديمبلي الانتقال إلى مان يونايتد. كشفت تقارير صحفية إسبانية عن سبب رفض الدولي الفرنسي عثمان ديمبلي جناح برشلونة الانتقال لصفوف مانشستر يونايتد هذا الصيف. وحاول اليونايتد استعارة ديمبلي من برشلونة بعد فشله في ضم الإنجليزي جايدون سانشو نجم بوروسيا دورتموند، إلا أنه لم ينجح في حسم صفقة الفرنسي من النادي الكتالوني. وبحسب صحيفة موندو ديبورتيفو الإسبانية فقد رفض ديمبلي عرض اليونايتد لتفضيله الانتقال إلى يوفنتوس الإيطالي بعد استفسار الأخير عنه في بداية الميركاتو. وأشارت الصحيفة إلى أن ديمبلي سيجري محادثات مع يوفنتوس لضمه في نهاية الموسم الحالي أو في صيف 2022، وهو التاريخ الذي ينتهي فيه عقده مع برشلونة. رسميا لاعب ليفربول ينتقل إلى بورتو. انضم ماركو غويتش لاعب وسط ليفربول إلى نادي بورتو البرتغالي في صفقة إعارة لمدة موسم. يذكر أن اللاعب الصربي الدولي البالغ من العمر 24 عاما انضم إلى ليفربول من ريد ستار بلغراد في بداية عام 2016، لكنه لم يفرض نفسه بشكل دائم على تشكيلة الفريق الإنجليزي، وقد أمضى الموسمين الأخيرين على سبيل الإعارة في هرتا برلين، وكان مرتبطا بانتقال دائم محتمل إلى ألمانيا، لكن العروض من أندية البوندسليغا في يوم الموعد النهائي للانتقالات لم تلبي تقييم ليفربول. ميسي يبدأ رحلة الفرصة الأخيرة مع الأرجنتين. بدأ النجم الأرجنتيني ليونيل ميسي رحلته نحو تحقيق الحلم الأكبر على الإطلاق بمواجهة الإكوادور هذا الخميس في مستهل تصفيات أمريكا الجنوبية المؤهلة إلى بطولة كأس العالم 2022 في قطر. وردد ميسي في الكثير من المناسبات بأن الحلم الوحيد الذي لم أحققه هو الفوز بكأس العالم مع المنتخب الوطني الذي رفع الكأس الأغلى للمرة الثانية والأخيرة عام 1986 في المكسيك بقيادة الأسطورة دييغو أرماندو مارادونا. وستكون بطولة كأس العالم 2022 في قطر هي الفرصة الأخيرة لميسي في مسيرته لتحقيق هذا الحلم بعدما بلغ 33 عاما، وفي حال تأهل منتخب التانغو للمسابقة سيكون في سن 35 عاما. رسميا بورتو يكشف عن صفقة جديدة. تعاقد بورتو مع لاعب وسط ويست هام يونايتد فيليبي أندرسون على سبيل الإعارة لمدة موسم، ولم يكن من الضروري استكمال الصفقة في يوم الموعد النهائي للانتقالات في المملكة المتحدة، لأن النافذة البرتغالية لن تغلق لمدة 3 أسابيع أخرى. وقد حطم الهامرز رقمه القياسي في الانتقالات بالتعاقد مع أندرسون مقابل 42 مليون جنيه استرليني من لاتزيو في عام 2018، حيث سجل 34 هدفا في 177 مباراة قبل انتقاله إلى استاد لندن. لعب أندرسون لفترة وجيزة مع فريق ديفيد مويس حتى الآن في الدوري الإنجليزي الممتاز هذا الموسم، حيث خرج من مقاعد البدلاء في المرحلة الأخيرة من أول مباراتين أمام نيوكاسل وأرسنال. أنفانتينو، كأس العالم في قطر ستكون بطولة لا مثيل لها على الإطلاق. أثنى رئيس الاتحاد الدولي لكرة القدم على استعداد قطر لاستضافة مونديال 2022 خلال زيارته لاستاد البيت الذي يتسع ل60,000 مشجع. وأوضح أنفانتينو في العام 2022 سيكون كل شيء متقارب، وسيحظى المشجعون في كل الجنسيات بفرصة التجمع في الأماكن العامة عينها والاستمتاع بطقس دولة قطر المعتدل. في ذلك الوقت من العام ستكون بطولة لا مثيل لها على الإطلاق. وتفقد رئيس الفيفا مرافق الملعب الذي سيستضيف المباراة الافتتاحية للبطولة، واستمع إلى شرح مفصل عن معالم، ثم شارك منظمي المونديال في مباراة ودية على أرضية الاستاد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم مستمعينا الكرام في قناة الكرة العالمية. إن عجبك الفيديو لا تبخل علينا بلايك وشير مع الأصدقاء وطبعا سبسكرايب.